السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم الجديدة كيفاش وعليش، أو خلينا نقولوا باب العلم اللي باش تخليك تغير طريقة تفكيرك وتكتشف أسرار الكون. كيفاش وعليش هي القناة اللي باش تخليك تحس مخك قاعد يغلي بالأسئلة، وباش تلقى فيها أجوبة بطريقة ممتعة بسيطة وبلهجتنا التونسية السمحة باش يفهمها الناس الكل كبار وصغار. إجا نحكي لك شنو حكايتنا. كيفاش وعليش هي مش مجرد قناة في بالك اللي هي تنجم تقرأ أفكارك. إي نعم، خاطرها تخمم كيفك، تطرح أي سؤال يجي على بالك هكا على غفلة، حتى الأفكار اللي تجيك في نص الليل، وقت النوم، وقت الخدمة، وقت القراية، حتى وقت الماكلة. هاك الأسئلة الغريبة اللي تحيرنا وتخليك تبي تتخمم. علاش السما زرقاء؟ كيفاش الطيارة تطير؟ وعلاش كي نقص البصل الدموع تسيل؟ كيفاش القمر يأثر على البحر؟ وعلاش الشجرة ما ينبتش في الرمل؟ أي تعرفش كيفاش وعليش ما تحكيش بركة، تكتشف، تفهم وتحل اللغز كل حاجة تحيرك. هي قناة للمخاخ اللي تحب تعرف كل حاجة صايرة، كيفاش صارت وعليش صايرة. أيجا نحكي لك شنو باش نلقاو في كيفاش وعليش. باش نحكيو على الغرايب وعجايب العلم. أيا تحب تعرف علاش القمر ينجم يأثر على البحر، وكيفاش الجاذبية تخلي الأرض تدور، وعلاش قوس قزح يظهر بعد المطر. ظواهر عجيبة عمرك ما تخيلت تفسيراتها، هنا باش تلقى جواب. باش نحكيو على إسلامنا، ديننا ومعجزات الخلق. القناة هذه مش علمية بركة، لكن زادة تربط بين العلم والدين. باش نحكيو على معجزات القرآن الكريم، حكمة ربي في خلقه، وكيفاش ديننا الإسلامي يعطينا تفاسير الأسرار الكون. ما ننساوش منهج رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم، كيفاش الدين هو النور اللي يوجه العالم، كيفاش العلم يزيد يقربنا لديننا. باش نحكيو على عالم الحيوانات والنباتات، علاش الحمار الوحشي مخطط، كيفاش الفراشة تطلع من الشرنقة، وعلاش بعض النباتات تصطاد الحشرات. حاجة غريبة تحير، يمكن تراها صغيرة انتي في عينك، لكن عجيبة كي تعرف أسرارها. باش نحكيو زيد على حكايات من تاريخنا، نغوصو في التاريخ التونسي والعربي زيدا، نحكيو قصص مليانة دروس، حكم وعبر. تعرف مثلا علاش جديدنا كانوا أذكى في التعامل مع الطبيعة، ولا كيفاش التقاليد القديمة مازالت تعيش معانا. يجي نقولك علاش لازم تتبعنا. احنا نحكيو معاكم كيما نحكيو مع اصحابنا، مع عائلتنا، بضحكة، ببساطة وبلاش تعقيد. حاجة أخرى، الصغيرات باش يحبونا والكبار زايدة باش يتفرجوا معنا ويلقاو أجوبة حبوها من قديم الزمان، حتى اللي ما يحبش العلم. نقولك باش تبدل رايك. والمفاجأة الكبرى إنه القناة هذه متاعكم انتم، مش متاعنا احنا كهو، انتم اللي باش تصنعوا المحتوى. اكتبوا لنا في التعليق علاش وكيفاش والأسئلة اللي في بالكم، واحنا نحضروا الحلقات على شرف إجابتكم. ما تنسيوش، كل سؤال عنده جواب، وكل فكرة تجبد 100 فكرة، ونغطسوا في عالم العلم والمعرفة. أهم حاجة الترفيه والعلم في نفس الوقت، خاطر باش نتعلموا بلا ما نحسوا ونسمعوا بلا ما نملوا. نجيو توا للهدف متاع كيفاش وعليش. أول حاجة باش نبدلو التليفون من أداة تضييع وقت إلى وسيلة علم ومعرفة. وكالصغيرات اللي كل ما تقول لهم نحي التليفون يلقاو سبب باش يحبوه أكثر وباش يستفيدوا منه، خاطر باش يحبوا العلم بطريقة سهلة، والأولياء باش يفرحوا برشا على التغيير المسار استعمال الوسائل التواصل الاجتماعي. هيا ميلا نبدأ على بركة الله. شد التليفون، اضغط زر اشترك في القناة، فعل الجرس، اعمل subscribe على اليوتيوب، وعمل follow كانك في التيك توك والانستغرام، وخلينا نبدلو طريقة تفكيرنا ونوليو نخمو ونغوصو في عالم استكشاف مع بعضنا في كيفاش وعليش.